السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم علي. طبعا حنولي نصور بهذا القناع وقدامكم. المهم صورت لكم face cam. المهم هذه هي المقدمة. دوكا راح نصور لكم فكرة Blood Strike. انا نلعبوا فيها battle royale. اي مثل ايوه، هذه هي المقدمة. طبعا راني مبين وجهي على بيها، راني متوتر على بيها، ما عرفتش نهضر بزاف normal. ايا دوك نتلاقاو داخل Blood Strike. السلام عليكم. طبعا بعد المقدمة اللي كانت متوترة داخل Blood Strike. طبعا صورت داخل لعبة خاطر شكون على normalement كون نوريكم كيما هبطو كل حاجة. صار كانت ثقيلة على بها محيت هذاك التسجيل. وذيك نبداو منه. واه الهروب ونصف الرجولة بالكم. هيا ما عندي حتى سلاح، راني نلعب solo squad. غير صحابي راهم بعاد عليا. اي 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 هربت هربت هربت، ربي اعجوبة ربي اعجوبة. ازرب ازرب، سلاح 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 سلاح. ترام علينا، ترام هما ساهلين. سلاح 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 سلاح. طيب السلاح والباقي هو سهل. يا حبيبي اروح لهنا، اروح تفنيش. وشنو عنده؟ شو جاب لي وشو جاب لي؟ عندك هذا السلاح و تضربي بهذاك السلاح. فيعني كاين shotgun رحم باباكم، كاش خاطر شفتو ال shotgun في scope. كاين واحد واه وين راه؟ وين راك؟ اهبط اهبط، finish، اهبط. easy kill. هذا هو السلك، هذا السلاح سلكنا. لازم نروح نعمل سلاح. من كنت بلا سلاح وكنت حنموت، حتى وليت انا جايب زوج كيلات easy peasy يا حبيبي. طبعا مشي نكمل قافية. هي واحد فوق سما بط او تحت. من اهبط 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 بارك، لا تخليني اكسرها لك. صحيح قلت لكم من واحد ما بس كان حيموت حتى وليت هكذا easy peasy. حسو هنا كاينه من راح كاين تاع هذه بلاصه من راني مرض، راني مرض بالله قريب على بالكم. اللي تعرفوا في Blood Strike قولوا لي اذا الاسلحه الحمراء هما القويين. واروح اذا كنت راجل. ابا طايا كلت easy peasy كما قلت لكم. اللي تعرفوا في Blood Strike قولوا لي اذا سلاح الحمار هما الهايلين ولا كاين كاش سلاح هو الهايل. نتوما تعرفوا. هيا نعملو سلاحات خلاص انا مليح. هاي خرجت ب4 كيلات من هذه البلاصة. يرحم باباكم. شفتو خي كاين 32 فوق في الزاوية، خي كاين 32 وقدامها 10. هذيك 10 وشنوها؟ تعرفوا في Blood Strike يرحم باباكم قولوا لي برك. ايدي اخطي من الطوموبيل، اخطينا. وفين يقولوا لي تحت في ال commentaire اذا نصوركم Free Fire و Blood Strike في نفس الوقت ولا نقعد على Free Fire. نتوما قولوا لي، يهمني رايكم. طبعا نولي اللور مثلا ال connexion هايلة. خلاص ال connexion. اصبروا على بالكم. هيا خلنا نحاول هذيك البلاصة وربي يستر. هذيك خلاص فما بلي تمارستو الأعداء على بالنا ما كنا تقولنا. اوه كاين كلاب. هاي نحوسو عليه. ما فنش. تفنيش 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 هو أساس الحياة يا حبيبي. الاول finish وال deuxième شو نديرو له؟ finish. اهبط اهبط يا خويا اهبط، ما نسحقوكش يا يما. Easy. ايوه لو عندنا شاكلة easy peasy فوق منها، وراني راح نعمل رصاصي عاش مثلا رصاص ال shotgun يخلص فم فم. ما بيت ما يهبط هذاك ال drop. السلام عليكم. من خلينا نبدلو SCAR باكش اسلحة normal. ايوا سلاح normal. هذا نفسه بصح احمر. هي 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 نفسه بصح احمر فيش باب. هو من خرج كاين ماكينة هاهي من في نفس الوقت نعمل رصاص 13. ويو أما رصاص خلاص عمرته خلاص بركت. أيوة. اما عندي اصلا. طبعا هذا هو صاحبي ال deuxième، راه واقع ال connexion هذو مرة عندي 11 kill، كاين واحد منهم. اي جيت انا محمد. صاحبي راني معاك، ما تخافش. قلت لكم لي انا نعرف نلعب صح، اعتزلتها مؤقتا، اعتزلتها قصدي ماشي مؤقتا، مؤقتا هذا بس يكون طلع واحد easy game. هوليك سرق لي ال kill. دوك فهمت هذيك العشاء وشنو المرتبة تاعك او المرتبة تاعكم حبيبي. انا MVP وهذا سرق لي ال kill. لا. عنده 7 اسماء، مسحته ال kill، مسحته. طبعا هذا هو كان فيديو لليوم. اصبروا وين انا شوفوا هسه عندي، اذا عندي مثل ما عندي في دراهم نشرو اسمه شخصيتي اللي كنت نلعب بيها في كونت القديم. خلينا نشوفه. ايوه طبعا اخطأنا. خلينا نروحو نشوف اسمها في المهاجم شخصيتي، وهاي زرو فتح القفل 8000 لي 1000. يا معلش، ما تنسوش like واشتراك وال commentaire واتهلاو.